قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله اصطفى من الكلام 4: سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. فمن قال سبحان الله كتب له 20 حسنة، وحطت عنه 20 سيئة. ومن قال الله أكبر فمثل ذلك. ومن قال الحمد لله رب العالمين من قبل نفسه كتبت له 30 حسنة، وحطت عنه 30 سيئة. صحيح الجامع. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير 10، كان كمن أعتق 4 أنفس من ولد إسماعيل. رواه مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لقيت إبراهيم ليلة أسري بي فقال: يا محمد، أقرئ أمتك مني السلام، وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء، وأنها قيعان، وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. صحيح الكلم الطيب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير في يوم 100 مرة، كانت له عدل 10 رقاب، وكتبت له 100 حسنة، ومحيت عنه 100 سيئة، وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي، ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل عملا أكثر من ذلك. متفق.